واش انا فاهم بزاف؟ واش حتى انت فاهم بزاف؟ مرحبا بكم. اليوم اول حلقة بعنوان الفهامه الزايدة. يلا نبداو. يا ربي، هاد الحدبه ديما دايرة ليا المشاكل في ظهري. السلام عليكم. الحمام خاوي اليوم الحمد لله. انا هنا نعاونك، ولكن بشرط. شنو الشرط؟ خاصك تقول هاد الجملة السحريه. قول الخميس والجمعة والسبت كسكسو بالخيزو واللفت. الخميس والجمعة والسبت كسكسو بالخيزو واللفت. على سلامتك، شكرا بزاف، حيدتي عليا هم كبير كنت هزو سنوات. واو، وليت طبيعي، وليت طبيعي. فين هي الحدبه اللي كانت في ظهرك؟ خرج لي واحد الجن في الحمام حيدها لي. قول الخميس والجمعة والسبت كسكسو بالخيزو واللفت. الخميس والجمعة والسبت كسكسو بالخيزو واللفت واللبن. هذا هو الجزاء لي فيه لفهامة. واه عباد الله، دخلت الحمام بحدبه وحده خرجت بجوج. راه الجن لصق لي الحدبه ديالك في ظهري. كيفاش؟ الجملة اللي قال لي الجن زدت عليها اللبن. تستاهل كطير من المقله. نسيت ديروا like واشتراك باش ما يفوتكم والو. نشوفكم في الحلقة الجاية. bye.